لساتك سهران؟ اي والله خالي، عندي شوية حسابات مهمة بدي خلصهم. لازمك معاونة؟ لا شو لازمني معاونة، إن شاء الله بتعينك العافية. الله يعافيك، يلا السلام عليكم. وعليكم السلام. يا حبيباتي، ضليت ادعي لحتى قوي عظمي، لا ومن قوة الدعاوي تبعي مو بس عظمي وعظم خالي، رح نقسم يا خالي بابل اقول لك. هيدا خالي وهي ايدي، هيدا خالي وهي ايدي، هيدا خالي وهي ايدي، وهيدا خالي وهي ايدي. طيب قبل ما نكمل اسمنا نشوف هذا خالي قديش بده يطلع له. إذا إنه 18 تقسيم 2 يساوي ولي 9000. شو 9000؟ والله بينفلش خالي. لا يا تحسين لا، تروح خالك مشان كم ألف ليرة ليقوم يصير وشيلك خالي هذا. لا، نعيد الاسم، نعيد الاسم أحسن. طيب إذا قلنا هيدا خالي وهي إلي وهي إلي، هيدا خالي وهي إلي وهي إلي، هيدا خالي وهي إلي وهي إلي، هيدا خالي وهي إلي وهي إلي. طيب قبل ما نكمل اسمنا نشوف هذا خالي قديش بده يطلع له داخل. إذا قلنا 18 تقسيم 3 يساوي 6000. قولي شو 6000؟ كثير 6000. ليه عاد ينجلط هذا، بعمره ما شاف هيك مبلغ. أنا مو مشانه، مشان أمي تقعد تخسر أخوها كمان مشان 6000 ليرة. لا لا، بنعيد الحساب. خالي هذا شو بروحه هيك؟ هلا هيك، هيدا خالي وهي إلي، هيدا خالي وهي إلي، هيدا خالي وهي إلي.